انا عندي 33 سنه، الحمد لله بشتغل في شركه محترمه. هي هنا في مصر، بس الحمد لله رب العالمين افضل بكتير. زي اي شاب مصري نشأت على ان الحياه عباره بس عن تعليم، بعد كده جيش، بعد كده جواز وخلفه وشغل وخلاص كده، هي دي الحياه. بس بفضل الله بعد ما ربنا اكرمني بكل دول الحمد لله، اكتشفت ان الحياه مش بس كده. بصراحة طبعا دول أهم حاجات لازم تتعمل لأي إنسان عموما، بس مش ده اللي فيه المعنى الحقيقي للحياة. فضلت طبعا فترة كبيرة جدا متخبط في رحلة اكتشاف الذات، رحلة للبحث عن المعنى في الحياة. وللأسف اكتشفت أصلا إني مش عارفني. يعتبر تخيل بعد العمر ده كله مش عارف تحدد بالظبط ايه اللي بحبه او ايه اللي اقدر الاقي سعادتي فيه. احساس دايما كان ملازمني، واحساس صعب بصراحة، كان مخليني دايما مش مرتاح. مش موضوع انك ساخط على حياتك لا سمح الله، لا، موضوع ان انت عايز تحس بانجاز وانك بتعمل حاجة في الحياة. كان احساس صعب اني حاسس اني مش فاهم نفسي. وطبعا في فرق ما بين انك تكون ناجح في بيتك وشغلك وحياتك عموما، وفرق ما بين انك بتعمل ايه بتحبه وحاسس انك مبسوط، ولا انت عايش خلاص كده بس علشان تبسط اللي حواليك. طبعا كل راع مسؤول عن رعيته في كل شيء. طبعا انك تخليهم مبسوطين دي حاجة أساسية ومهمة طبعا، بس برضو الواحد محتاج يشحن طاقته بإنه يدور على إيه اللي بيبسطه برضو، علشان خاطر يقدر يبسط اللي حواليه. كان تفكير كتير جدا بيجي على بالي، هل في يوم من الأيام هقدر أغير الأوضاع اللي مفروضة عليا، ولا مش هقدر أعمل ده لأني ملزم؟ يعني مثلا بتكلم على شغلي اللي هو في فترة الثلاثينات حاليا، هل شغلي ده في فترة الأربعينات هيناسبني ولا لأ؟ طبعا إذا كان ربنا كاتب لنا عمر إن شاء الله. وهل بعد فترة لما يعدي بينا الزمن هيكون عندي قصتي الخاصة بيا اللي هقدر أحكيها لأولادي وأحفادي بفخر، ولا هيبقى زي 99 في المليون من اللي حوالينا ماشيين في الحياة وبينفذوا اللي بيتفرض عليهم تحت مسمى إنك شخص ملزم، لغاية ما تلاقي الأيام جريت، تلاقي عمرك كده كله ضاع في حاجات أنت ما كنتش حاببها كانت مفروضة عليك. بتكلم في الجانب العملي عموما. الإحساس ده بصراحة بالنسبة لي كان مرعب. تخيل حياتك كده كلها تكون فرض عليك حاجات أنت مش حابب تعملها. أخدت فترة مش قليلة الحقيقة في الصراع ده، ويعتبر مازال برضه، بس بدور على حل. ما هو لازم، ما دام لازمك الإحساس ده لازم تدور على حل، وإلا توصل لمرحلة كده قدام هيكون صعب عليك فيها إنك تتصرف في حل أو تشوف حل. ولأن لكل مجتهد نصيب، اجتهدت ودورت على ايه اللي انا بحبه، وايه اللي لو عملته هيخليني مبسوط. ولما وصلت فهمت قد ايه انا كنت ظالم نفسي، كنت سايب كده كل حاجه تتحكم فيا. واكتشفت ان الحياه مش شرط تجبرك على وضع او على حاجه انت مش حاببها. واكتشفت ان احنا اللي بنختار الظروف اللي بنبقى فيها. جربت حاجات كتير لاني زي ما قلت ما كنتش عارف فعلا انا بحب ايه، لغايه ما اكتشفت اني بحب حاجات كتير جدا، بس طبعا للاسف مش هينفع اعملهم كلهم يعني. فقررت اختار منهم اكتر 3 حاجات انا بحبهم، ويكونوا ليهم علاقة ببعض، بيخدموا على بعض يعني، او مرتبطين ببعض، علشان ده يفيدني او يديني اكبر كم من الافادة، وبحيث اي حاجة هتتعمل فيهم هتفيدني في باقي الحاجتين التانيين. لقيت اني بحب اكتر 3 حاجات هما القراءة، التصوير، والمونتاج. القراءة المفيدة اللي بتوسع المدارك والآفاق، والتصوير لأني حابب أنقل التجارب اللي بعملها، والمونتاج لأن مفيش فيديو هيطلع طبعا غير لما يحتاج مونتاج. قررت أتعلمهم وأحطهم في يومي بنسب مش كبيرة علشان ما أجيش على شغلي أو أسرتي، وده بدوره خلاني أتعلم إزاي أخطط لتنظيم الوقت. وفي الرحلة دي اكتشفت إن كل حاجة ما بنعرفش عنها حاجة ليها طريقة للتعلم. أي حاجة تخطر على بالك ليها طريقة ومش مستحيلة. الفكرة بس إن كنت محتاج أفهم إزاي أتعلم، وكنت محتاج أتعلم وأفهم إن أي حاجة مش بتتحقق في يوم وليلة. كنت بدور دايما على السر اللي بيوصل للنجاح، ولقيت ان السر اللي بيوصلك للنجاح في اي مجال هو الصبر والاستمرارية. اي حاجة لو بتعملها حتى لو بقدر بسيط على المدى الطويل هتوصلك لنتائج هايلة جدا. والنتيجة دلوقتي لما لقيت نفسي في الحاجات اللي بحبها حبيت نفسي، وبقيت بحس كده دايما اني فخور اني قادر انظم يومي وانظم حياتي. وبقيت فخور كده قدام نفسي. اولا ايوه مفيش تغيير ملموس في الظاهر، بس كان اهم حاجة عندي او التغيير الاهم عندي هو ان انا اللي اتغير من جوه. لازم نتغير احنا الاول علشان نعرف نغير. وفهمت كمان واتعلمت ان ده بياخد وقت، بس خلاص الحمد لله عرفت المعادلة. خطوات صغيرة زائد استمرارية على المدى الطويل تقدر تحقق في النهاية حاجة عظيمة. بالرغم اني لسه في اول الطريق، بس بصراحة احساس رائع انك تحس بذاتك. وخلاص الحمد لله ما بقتش زعلان على اللي راح زي الاول، لاني خلاص اخدت الخطوة ومش ناوي اوقف
باذن الله. دعواتك بالثبات. انت كمان لازم تكون فاهم الكلام ده، ما تسيبش حياتك كده تهرب منك في حياه انت مش حاببها. انا طبعا مش قاصد اخليك قانط على حياتك، حاشا لله، انا بس فاهم قوي موضوع كده انك تبقى ماشي وحاسس انك مش محدد وجهة معينة، وجهة انت مختارها. كمل في اللي انت فيه عادي جدا، مفيش مشكلة، بس لازم تتعلم انك تبني على جنب كده حاجة لنفسك، وتبني الحاجات اللي انت تستحقها وشايف نفسك فيها. ولازم تعرف طبعا ان الحياة كده مش سهلة، وانك تبني حاجة ده مش هتبقى اسهل حاجة، بالعكس. بس كل الحكاية لازم تبقى فاهم وعارف انك لو استسهلت دلوقتي بجد هتصعبها على نفسك بعدين، واكيد احنا لامسين ده. فحاول كده تبص وتشوف حياتك ان شاء الله بعد 10 سنين، وشوف نفسك يبقى شكلها ازاي، وحاول تبدأ دلوقتي بناء على كده، علشان بعد 10 سنين خايف تقول يا ريتني كنت بدأت من ساعتها. وما تخافش، ال10 سنين دول بيعدوا بسرعة جدا، واكيد انت فاهم ده كويس. فاتمنى بعد ال10 سنين اذا ربنا كاتب لنا عمر، يعني لو شفت الفيديو ده تاني تقول الحمد لله اني فهمت الرسالة من ساعتها. انا محمد عبد السيد، وجاي علشان نتغير مع بعض. ولو وصلت لهنا حابب احييك بجد لانك مهتم تتغير بجد. ما تنساش بقى تعمل اشتراك ولايك للفيديو، ولو كومنت يبقى شكرا جدا، يعني علشان ده موضوع مهم جدا لخوارزميات المنصة، وطبعا هيحمسني ويشجعني ان انا اكمل باذن الله. وما تنساش تشوف الفيديوهات اللي فاتت، هتفيدك برضو ان شاء الله. والسلام عليكم.